السلام عليكم. لاباس bien، لاباس، لاباس bien. واشكم واش دايرين فيها؟ انا مريض اللي جا عندك البارح. نعم. هو هنا؟ هو هنا. واش الوضعية تاعو؟ هو شوية في حاله حرجه. عباك ما قاعد نحكي لك ما. نعم. خاطي اللي عنده عام جديد. اللي جا البارح. نعم جديد. يعطيك الصحة. agité شوية. agité. agité شوية. وريهولي معليش. روح. تفضل هذا راه. وين؟ ما تقربلوش شوية، هو agité. فهمتي؟ هذا راه شوية agité. هاكول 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 كيما كذا. كيما هكا agité. ها؟ كيما هكا attention منه شوية agité. اش الوضعية تاعكم واش؟ في حاله حرجه شوية. danger شوية. danger. نعم. واش الوضعية تاعو؟ الوضعية تاعو؟ هو agité. agité agité. déjà تشوفيه كيف فاشل وغير agité مشو كيما وعنده عام هو. شي في عنده عام. هذا عنده عام هو يجيك ماذا؟ وعنده مال في position. تبت مليح، تبت مليح مع وجهه، تبت مليح مع وجهه. هذا تحكي صح؟ ما هذا كانوا يجيبوه هذا. كانوا يجيبوه دار trois séances. هذا trois séances. يبات هنا trois séances. نعم. تحكي صح؟ نعم. oui. الله يا ربي، استغفر الله يا ربي. وضربنا له. بالك بين ال procureur مسحقه urgent هذا. وعنده ما يقدرش يخرج المدير بينا، ما يقدرش يخرجوه. كيما هذا، كيما هذا عام وهو يداوي وما كان حتى preuve عليه، ولا لقمة اللي خرج بها ولا الاسم اللي خرج بها. سامحني حضرات، احنا تعليمات اللي جانا المدير قال ما يقدرش يخرج. ما يقدرش يخرج. وش من الاسم اللي ماشي به عنده اسم؟ هيا تهبط معايا تحت الادارة، ادخل انت عليه كاع وعس مليح هاكم نجيبوا الحيرات. الحاكم وقتلني. الحاكم. الو oui. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. حضرة سفيان. oui. حضرة سفيان، نتا سبيطار بعد قلنا بلي حكم قضية الأبضاي. oui حكم قضية الأبضاي، وش بيه؟ مريض وش بيه؟ حضارات وقتل واحد وهرب حضارات. شي عقدا هذا؟ يترك حضارات حضارات. oui صح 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 صح. كل واحد راح يتعبه، كل واحد راح يضحك ساعته. يولي درعه تكسبه. الدنيا ضرته سلم عمره ما عليه بالغريب، هموم الدنيا ضرته واللي جاته الدنيا اللي خلاته كبير. اللي بكات على ولدها قالتها بالنيابة من وفاء اللي فيها وجر بالدلع من البلاد وصرفوا معاها الحسابات كمل معاها بركات. بين الواقع والخيال كيفاش كيفاش نلعب العقل والخيال. حتى انا نحبك يا بابا، انا نحب ولدي، انا عجبته. هاي يا بابا هاي يلا فهمتي؟ شبيه هذا؟ شبيه؟ وين راح بيمات؟ وين دوا؟ دوا هاك راح الطوموبيل يجري. لبستو دوا دوا ميماتي، لبستو دوا ميماتي، لبستو دوا ميماتي، لبستو خليتي معايا، لبستو انا خليتي معايا. ما بنيش عطونيش كلي دوا، ما بنيش الدوا الطوموبيل لبستو لقيت غير بسكليتي ودوا لبستو دوا في الطوموبيل. كيف ندير انا دركا؟ خليتي معايا لبستو راح الموت، راح الموت لبستو ما نروحش حتى نجي. طاطا طاطا وش بيك؟ ادخل. وش بيك؟ بناتي سرقوه. شكون اللي سرقوه؟ سرقوا واحد بالطوموبيل. شكون هو هدايا؟ ما نعرفوش. يا يما شكون؟ ما نعرفوش. كيف ما تعرفوش؟ ما شتيش؟ جابوا الطوموبيل بابا وينو؟ ما كانوش خلاه فارس وراه. كيف خلاه فارس وراه؟ شكون هو هدايا؟ ما نعرفوش. شكون عيط لبابا؟ يا يما ماتي. الو بستو وش صرا لولدي يا كاين مدام؟ وصرا لولدي جاني طفل صغير هنايا في دارنا قال لي امي ما تيخطفوه. شكون يخطفوه؟ يا بنتي حبيت نحكي لك. واش تحكي لي؟ وخدتني في الطفل. واش تحكي لي؟ واش تحكي لي؟ حبيتك نجي للدار ونفهمك. ارواح دركا درك درك تجي للدار. صح احكي لي واش صرا في ولدي، واش صرا؟ صح. وش درتي بيه؟ في ولدي؟ واش درتي اروح في يفهمك، ولدي؟ اروح يفهمك. واش فهمني؟ واش درتي لي؟ اقعد يصبر يصبر يصبر. واش فهمني؟ انا حياتك واش فهمني؟ يا صبري يا بنتي، صارت مشكل، صرنا فاهم بالك السيد غلط بالك منا وقيسوا بالك ليه السبيطار. قال لي طيحوا وداه البسكيلات وداه طفل صغير اش يكذب. واش درتي لي في ولدي يا ربي؟ واش درتي لي في ولدي؟ واش درتي لي في ولدي يا يا صبري برك، صبري يا قلت لك ما تدخلش مشاكلنا للدار، قلت لك بعد ولدك على كلش، قلت لك. يا صبري برك، هاتوك يروح توك نجيب لك. قلت لك بعد ولدك على حكاياتك وانت ما تفهمش. قلت لك بعد ولدك نشكي بك وبكل منك انت الاول في سبابك. سبابك على ولدي، سبابك على ولدي اليوم يجي. واش راح دير؟ ايوا ولدي، ايوا خدتيني بالطبله. قدامك انت اللي ولدي صعب ولدي ما روحش هذا نجيب. صعب ولدي، صعب ولدي ما جاش ولدي اليوم نطلقك ما فيهاش حكايه. صعب ولدي، صعب ولدي. البعاد وكيف بنثرها حاول جيش الاحتلال من خلال وحده الجزائر وحدات نخبه النخبه في جيش الاحتلال ان تقوم بتحرير بعمليه تحرير الرهائن. حضارات وش عندنا اليوم؟ عندنا اليوم خدمة كبيرة اليوم إن شاء الله، فهمت؟ ودواسة كبيرة وعندنا أمور كبيرة ياسر، كي نوصلوا للبيرو إن شاء الله نفهمك واش نديرو. c'est bon، نص فهمت؟ نتناقشوا فيها ما كان حتى مشكل. هاي صح صح. c'est bon. تفضل. حضارات بيسو هنا داير فوضى كبيرة، قاعد يقول لك سرقوا لي ولدي ما فهمناش. وش بيه؟ نديرو معاه فوضى كبيرة هنا لداخل وانا حاسين معاه. فنديرو معاه برك. حاب يستقبلك انت، حكينا ولا ما استقبلتوش انتم؟ استقبلناه ما حبش، قاعد يطوش ويعارك لداخل، قال لك نستقبل غير حضارات. روح دوك نشوفوا معاه، روح دوك نشوفوا معاه. c'est bon. شبيه هذا؟ شبيه هذا؟ خليه لفوق، خليه لفوق، خليه لفوق صح. شبيه هذا؟ شبيه؟ هاتوا دخلوا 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 هنا، دخلوا هنا. وش بيه؟ ما حبوش يدخلوني ليه. ها وش بيك؟ وش بيك؟ اهدر وش بيك؟ وش بيه هذا؟ هذاك هرب من الحبس، قالوا لي هرب من الحبس. دار يدخل ولدي. ولدك وقتها داه ولدك هذا؟ درك حضرات. تحكي صح درك؟ ما تقلقش. والله راح تموت لي حضرات. ما تقلقش ما تقلقش ما تقلقش. يما يما. تما الحكايه صح ظهرت. يما حني يا يما. دار يطفلنا يما. حضرات. يما. القبضاي القبضاي. سكتوا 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 سكتوا. كيف حضرات كيف؟ اسكت اسكت هتجيب الكلمه ما كانش ولدك. حضرات القبضاي لك وهرب. ممكن في الراس يعاود هرب. وين حضارات وين؟ ما تجيبوش لو كنتو حضارات، ما تجيبوش لو كنتو. هادشي ما كان والو، اسكت ما كان والو. اسكت بيستو اسكت. اسكت. حضارات. معليش حضارات معليش معليش معليش. هيا صح حضارات. قطع الفوق هبط القوة. عندنا numéro ثاني، ارواح ارواح. خش numéro وينو اللي عيطت لك بيه؟ شوف شوف numéro. numéro عيط لي بيه. روح حطها لفوق، حطها لفوق سمي تشوف في numéro ولا بلاصه. طلعوا لفوق معاك، طلعوا لفوق. طلع طلع. حضارات الخطيرة، مجرم خطيرة حضارات. فهمت؟ ومجرم خطير و déjà هو كيما يقولوا الاخر هارب دركا ودار مشكل كبير، طفل وداه. Oui حضرات oui. C'est bon حضرات c'est bon. او طلعناه لفوق هو ونشوفوا النيمروات les appels. تفضل تفضل. حضرات ودخلنا حضرات. دخلكم عيطوا الاسعافات عيطوا. عيطوا les pompiers. معاه. اقعدوا معاه عيطوا les pompiers دوك نروحوا نديروا الاجراءات تاعنا. روح. ها حضرات او داخل داخل مش مشكل مش مشكل هذوك نعيطوا لهم يشوفوه. Oui حضرات oui. صح صح. شوف حضرات اني درك اني خارج بالقوة ونشوف البلاصة اللي يدوها منها وبربي ان شاء الله النيمروات الزوز هذوك نشوف انا بلاصة ولا secteur. صح صح عندك الحق. هيا تشكر حضرات صح هيا صح هيا السلام عليكم صح. هيا هيا معي. هيا. لا تقولي حتى الواحد. اقعد تحت البلاصة. بص بص تهضر بص بص اقعد اقعد. فيستو فضت حكايتك يا ولدك عندي دوك نبعدك للبرزخ حتى النار وانت حضارات ابقى تبع فيهم دوك تفضلك فضة مش هملاحة خلاها انت وانت تتبع فيها انا نسيتكش انت دوك تحير دوك نقتلك. قالوا غبنا ولما جينا كله اتسمر في مكانه، ومش بحد احنا بنفسينا مننا ابطال اتهانوا، مين فيكم عامل افندينا هنوقع صف اسنانه، انا والبيك اهو مع بعضينا والباقيين مش هيبانوا، حسدنا على لما لحد ما لما اتفرقنا جيها، كنا توينزات عالقمة وهي مهمة نقضيها، الناس دي عينيها مواس كلها جاية ورامية عينيها، طخطخ ساحب عالكل. واسيه، جيتلك تاني عشان اربيك، انا بكبك. قول لي تاريخك يا ابن الخاين، انا من صغري بحب الفار، وقت هجومي بتقلب دار، اسمي مسمع في نيويورك، وانت يا عيني صورتك مش باينة، وانت يا عيني صورتك مش باينة. يا جبل انا جبل اديكوا بالهبل، انا بطل بحب الناس، وصنيع وبخت انا ضايع وهي رفيع عنب كده، انا فزع انا رزع انا فيكوا يلا وجع الضربة بطفله، كلكوا زعزع بفة جرابع من فيكوا بيسع يا جيران. Accroche. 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 سير. هيك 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 قعد من هيك، هاك شوفه صورنا كله. ايش اللي بنكلم شوف، شفتي les photos؟ هاي الفوتو تاعك شفتي؟ شوف هذا مجرم خطير الشاف بالك. هذا وش صار واحد بولاده واحد راه ها دايرو طفل مع مرته. ها الخريطة ها الريبوا تاعنا كله قاعد تشوف. داير حسابات هذا بربي ان شاء الله. ها كوبيو كلش ان شاء الله. نحي الفوتو هاك نحي هاك تحت. قالوا حضارات أو فر حضارات، فر من المكان. النقطة هي بعد حضارات. même les photos تاعنا كلهم معلقين. ها حضارات. صح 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 حضارات. وتجي نشوفوا النيمروات الأخرين ونعاودوا لك. هيا صح حضارات، صح صح. هيا السلام عليكم. صح. عيط للدعم، عيط للدعم، عيط عيط للدعم يا حبيبي، عيط. قالوا البلاصة ما فيها والو، البلاصة ما فيها والو فوتو، الدنيا فارغة. صح صح، دوك شو ما غدار. صح حضرة. وسقسينا حتى الجيران طفل كان هنا بعد. البلاصة يبينها تاعو. صح حضرة، تشكر. صح. هلا. حضرات. هو لقينا البلاصة اللي كان فيها الطفل هذاك، ومام جيراننا حكاو لنا على الحكاية. قال لك بنيه وجاب طفل دايخ وهزو معاه. او جبت الكاس باش نديرو les empreintes. Oui حضرات، هاي صح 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 حضرات صح. هاك حطهم في ال sachet. لازم نطيحوها حضارات، لازم نقضيو عليها حضارات. هذا صحيح. اسمع شو لازم يتحكم numéro تاع تليفون، روح دركا تطلع لفوق ال deuxième، لازم ال numéro تاع التليفون يتبعوه من النيميروات وين بلاصة ولا واش من zone. OK OK ما كاينش problème حضارات، ما كاينش مشكل، ما كاينش مشكل، ما كاينش مشكل، ما كاينش مشكل، دركا طيحوها حضارات صحيح. حضارات ضربه الاخرى تاعو هذه، ضربه الاخرى ما يزيدش يهرب لنا اليوم الاخر تاعو هذا. اسمع اسمع دركا تطلعوا le deuxième النيميروات كل تجيبوهم تاعو. ما كانش مشكل، ما كانش مشكل، نهضر معاك. يا لو كان يتخبى تحت الارض نشبروها حضارات. روح démarrer. ربي ان شاء الله نشدوها. لازم تحكموها خاطر قادر يقتل الطفل في اي لحظة، هو مهدد باباه، فهمتوا؟ ما كاش مشكل، هذاك شغل خطير. راح يهبلني هذا. ما يهبلنا ما والو حضارات، هذا نجبروه. درك لازم يخلق، فهمت؟ ما فيهاش، لازم يخلق، ما فيهاش قالوا. لازم. راه يهبلني هذا. هذا خطير على المجتمع حضارات هذا. عنده راح يروح هذا، عنده الزفافه تاعو يخدم معاه. عبالك بني عيطوا بزوج نمروات، البيسو عيطوا بزوج نمروات، تسمى عبالو هذا واش كاين. عنده اللي يعسوا فينا les photos تاعنا كيما جابهم les photos تاعنا، كيما صورك انت، كيما صور هذا. عنده حكمناه هو راس الكبيرة حضارات، ومن بعديك الاخرين كل سهلين. بعديك الخريطة اللي حكمناها بك تفيريفيها لي كل من بعديك سهلين، ما كاين حتى مشكل. المهم لي كلها ما كاين حتى مشكل، ما كاين حتى problème. ما جبتني معاك حتى واحد. انا قلت لك ولدك ونجيب معاك واحد. ما جبت حتى واحد معايا، تعرفني نجي وحدي ديما. وين ولدي؟ اهدر وين ولدي؟ يهدر معايا. شوف ماشي قد نضحك درك، في الاول قلت لك تدي صوارد وتهز القضية وحدك ونخرج منها انا. دركا كون ما تهزش القضية ولدك يولي viande hachée. وشفتي كنت تجي درك واحد مثلا تجيب معاك الحكومة يحكموني ولدك c'est bon يموت. شوف انت طحتي مع الدولة، درتي اللي صرا، ديتي لي ولدي حقه وعنده 3 ايام ما كلاش درك ولدك. معليش انت درك حتروح راح تمنع معايا انا، مش راح تمنع مع الدولة، راح تمنع مع الدولة، مش راح تمنع مع ربي. تسمى انت راه دير فيهم كل ما بعضهم. لا درك هذه امور شخصية فك منها. معليش معليش فك منها. انت دركا عندك حل واحد، تجيب لي طفل ولدي وما تهدر حتى هدره. انت criminel déjà، انت راك criminel في ذاتك. القضية انت عندك حاصله فيك 100 مشكل، juste en plus de ça مع ربي، مع الانسان ومع ربي ومع الدولة ومع الدولة. انت درك شفتي راح نعطيك 24 heures دركا، انني علمت باللي انت اللي ديتيه وعلمت باللي انت قتلتي fermier. وعلمت انت قتلتي البوليسي، تسمى منك راح تمنع من والو. جيب لي ولدي نسيو كيف. شوف استنى نهضر معاك. اسمع استنى نهضر معاك، خليني نهضر، خليني نهضر. قتلت الفرملي وقتلت البوليسي وحيلحق ولدك. ما يلحقش ولدي، انت تقتل لي ولدي. نقتله وعندي، انت تقتل لي وعندي، نقتل لك دارك كامل وعندي دوك نقتله. انت راح تحصلني في جرم واحد اخر. انا عايش وحدي ما عندي حتى. انت انا وحدي. شوف انت حصلتيني في جرم وزدتي حصلتيني في جرم ودرك ديتي لي ولدي، تسمى حاب راسك يطير انت. هادوك نطير راس ولدك ومن بعدك طيروا لي راس. انت كي قدرت نسرق لك ولدك نقدر نطير له راسه عادي. يا ربي واش راح ندير لك انت؟ راح نقصك طرف طرف ونطيشك توكلك الدياب لبضاي، راني قاعد نوله فيك. مش حتهز القضية. انت عندك برودة الاعصاب. مش حتهز القضية. زمطها مهبول باه تهرب. خلينا منها هذيك امورك. حتهزها القضية. رحتي وديتي لي طفل. حتهز القضية. ولا فهمني واش راح ندير انا. هز القضية. كيف ما فهمني؟ قال لي حل، قال لي حل، ما تهزهاش. قال لي حل اخويا ورجع لي طفل. هز القضية. كيف ما راح نهزها؟ ما تهزش. راح تزيد تتهمني. يرواح خليل وعلاه. يروح نهضر معاك، يريح برك خليل. ها واش نهضر معاك. هز القضية ولا ما تحكيش معايا. لا بضاي نهضر معاك، هضرة ترجع نمنعوا بعضنا في زوج. انت تجيب لي طفل. وانا نشوف كيف ندير لك les avocats ونجري عليه. هكا كلمة ترجع. بس خويا هيا برك. نعرفكم نعرفكم كيف بسيط نساوني. نعرفكم انتم. نعرفكم. نعرفكم. نعرفكم انتم. زيد زيد جيب لك طفل تهز القضية واحد. زيد جيب لي طفل. لا جيب لي طفل ربي يعيشك. جيب لي هز القضية دوك نجيبو. جيب لي طفل القضية دوك نجيبو. ايه قال لي حل اخويا. هز يدك غير تبكي انت. نحي وعلاه؟ انا قبلت صاي. قبلت صاي. وش هي الشروط؟ هز القضية. هز القضية قول لهم اني وش يضمن لي بلي طفل حي؟ ها طفل. خنق ما والو هادشي. خل مني وموت ولدك. عقب لي ولدي. الو. عقب لي ولدي. عقب لي طفل. عقب لي طفل. ميماتي وش بيك؟ وش بيك ميماتي؟ أني جيت أني جيت أني جيت أني جيت ما تبكيش. أني جيت ما تبكيش. ما تبكيش ما تبكيش. وش بيك وش بيك؟ أني ما ديك تروح. C'est bon c'est bon سمعتي صوتي. يسيب نحكي معاه سيب. C'est bon حبس حبس. C'est bon c'est bon c'est bon روح هز القضية. شلونك بني خيط جرح حبيبك وانا ما يصير لقمة كل الحلول. انا ما اريده قلبي ما يريده. I'm caught up in the sickness. I bought my adversaries, but slipped and left a witness. One day if they'll catch me or will this nigga snitch? Should I shoot this bitch or make the nigga rich? Don't wanna commit murder, but then they got me trapped. Walking while I'm walking and talking behind my back. I'm kinda schizophrenic. I'm in this shit to win it, cause life's a wheel of fortune, it's my chance to spin it. Got no time for cowards who trip and try to catch me. Too fucking trigger happy to let them suckers snatch me. Niggas getting jealous, trying to find my stash. Whip out the nine, now I'm a dime off your ass. Peter picked the pepper, but I can pick a punk, snatch it like a bitch and threw him in the... يلا كيستوني يا شرف البوليسي من ولدك راح يقتلوه في القبة تاع سيدي عيسى. زوج كلمات وكوبي في القبة تاع سيدي عيسى تديب هذيك او التم. هيا صح سلام عليكم صح. انا بابا ولدي اول مداني. انا بابا انا بابا. دقينا ولا لا؟ دقينا ولا لا؟ درك انا فرزاها. ولا لا؟ قتلتك ولا لا؟ نوض نوض نوض، ما تموتش دركا، نوض نوض طبعا، نوض نوض وراح ولدي ميماتي ميماتي. اخرج، ما تبكيش ما تبكيش ما تبكيش ما تبكيش ما تبكيش، اسكت، ما تبكيش ما تبكيش ما تبكيش. وش دار لك؟ شفته. ولدي ولدي ولدي، ما تخافش يا ولدي. والو انا تعاركت معاه. نعم كمنعتي انت برك يا ولدي، كمنعتي انت برك يا ولدي. صحيح تهنينا منه يا ولدي.